تقل لحبيب أترضى لي بالخدر وزينب يهتك خدرها. روح يا حبيب لا تضيعون زينب. شو تقول إله؟ هذه أبياتك تنتظرها كل يوم سادس ما يقدر الخطيب يتجاوزها، وقراها وياي. تقول لي يا حبيب ابن البتولة لا تخلي نصرته كربلا يقولون ظل محصور بهلة وعزوته، كربلا يقولون صبط المصطفى حط الخيام، ما لناصر يا حبيب وعندها اطفال وحرام، كان راح حسين ما يرتفع للشيعة ترضى لي بالخدر وحسين تهتك نسوته، ظلت تنخي وتخمش للخدود مفرعة، جان ما تنهض بهمة وتطب ذيك المعمعة، ذبها العمامة يا ابن عمي وخذها المقنعة، ظل حبيبي عاين لها وغصبها للدم، قال ما يحتاج هالنخوادي بطل من الوني، أنا عبد ابن البتولة وعبد أمير المؤمنين، ذاب قلبي يلا من سمعت بكربلا خيم، واسمع يقولون جيمان الأعادي حاطت في أمان الله يا أسدية، أنا ماشي للنصرة أنتظرها من أيام أمير المؤمنين، والله ما تفوتني يا أسدية. الله الله يا حبيب، ترى حتى لو ما عدنا رواية احنا فعل المعصوم حجة، دفن الأنصار كلهم في حفيرة، بني هاشم كلهم في حفيرة، أفرد حفيرة للأكبر وحفيرة لمن؟ لحبيب ابن مظاهر الأسدي، خلى بواب إلى الحسين، إذا تروح تدخل على أبو علي توقف عنده تقول له السلام عليك يا عم يا حبيب، وإذا طلعت من عند الحسين تسلم عليه وتقول لي عمي حبيب سجلني عاد بدفتر الزوار. ودعها وإجى إلى مبارك في بستانه، حبيب تأخر على مبارك ابن سليم رحمة الله عليه، شعران الله يرحمهم إن شاء الله، ابن سليم يقول لما وصل حبيب إلى مبارك وتأخر عليه سمع مبارك يحكي ويا الجواد، صهل الجواد فضرب مبارك على ناصيته، يا جواد كأنك تطلب النصرة، والله لئن لم يأتي عمي حبيب لأعلون صهوتك وأمضي لنصرة سيدي ومولاي. وإيش يقول إلي ابن سليم؟ يقول أشوف مدنق براسك وعينك تهمل العبرة ونوب تحوم كالمسموم كنك تطلب النصرة، وأنا مثلك أتمناها وحق البضعة الزهر، حب حسين في قلبي مثل خط الحجر مطبوع، بطل يا جواد من الصهيل ولا تصب العين، وحق المصطفى وحيدر وحق مكسورة الضلع، أبشرك وبشر بعزك إذا ما جا حبيب الحين لروح وياك للمظلوم وعمري فدوة مبيع. قال لي بارك الله فيك يا مبارك أنت حر لوجه الله. تعلق مبارك بأقدام حبيب، قال لي حبيب أنت تروح الجنة وأنا أروح النار؟ لا والله يا حبيب تأخذني وياك لنصرة الحسين، ريحينة حسبي لئيم يتنفس علي ولد فاطمة من أنفاس الجنة. أخذ وياه وراح إلى كربلاء، الحسين في خيمتين
وإذا بالغبرة تثور من ناحية الكوفة تنتظر أحد أبو علي. قال عباس علي يا بني هاشم هلموا لاستقبال عمكم حبيب. وقف الحسين كأن الشمس وبني هاشم صماطين كأنهم الأقمار الطالعة. أول ما شاف حبيب الحسين في استقباله رمى بنفسه من على الجواد وإجا عند أقدام الحسين ياخذ التراب على راسه. من هو أنا حتى يستقبلني الحسين؟ من أنا حتى يستقبلوني سبط رسول الله؟ ما حلى ذيك الشمايل من حبيب. الله يعودك. طلع عباس البطل بولا مرحبا يقل للشهيد وزينب. وصل مستبشر لابو سكنه وتناول جاه من زينب سلام ومدمع بالحال اقبل يسلم على الحوره وعلى ذيك العيا يصيح يا وصفة يا زينب تركبين على نجمك حيته بحسن تحي يا وسر قلبها بنخوته وإماما وسيدا. زينب زينب بالخيمة تسمع الهلاهل تسمع التكبيرات صاحت ولدي علي تعال نور عيني علي بلا عمه اشعدكم تكبير وتهليل. قال عمتي جعمنا حبيب حبيب جا يا عمه صاحب جدي امير المؤمنين جا ينصر ابوي الحسين. قالت لي زينب علي روح الى الحسين وقل لي عمتي زينب تستأذنك بالسلام على حبيب. شوف هاللي يعرفون منزلة الحوراء زينب حبيب يعرف منزلة يعرف من هي زينب. اجى الاكبر ابويا ابويا بلا بني نور عيني علي. قال ابويا عمتي زينب تستأذنك بالسلام على عمي حبيب. جثى الاكبر جثى حبيب بركبته على الارض قام ياخذ التراب وألقى العمامة من على رأسه. من أنا لتسلم علي فخر المخدرات زينب؟ من هو أنا سيدي ومولاي أبا عبد الله؟ إذن لي أن أسلم على زينب والخفرات. اتفضل عم حبيب إجا من خلف الخباء السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة ومختلف الملائكة السلام على فخر المخدرات زينب. قالت لي وعليك السلام عم يا حبيب. قال فداك حبيب وأهل حبيب آين على وجدك يا زينب إذا ركبت على جمل ضالب. قل لي يا ناصر أخوي حسين يا حبيب يا الجاي قصدك تخضب الشيب شوف الولي متحير غريب. قالها ومنا تهمل العين والقلب منا صار نصين توصين يا زينب على حسين وأنا وهلي فدوة إلى حسين. أقول لك وين معزة حبيب؟ حبيب لما جدل على البوغاء. يلا هذه أبيات الدعاء وأسألك الدعاء مأجور. زينب مثل ما نخت أبو فاضل ونخت الحسين صاحت عمي حبيب يا أنصار الله ورسوله. قامت تنخيهم لكن شنو نخوة وعتاب مؤلم عند زينب. اسمع اسمع بلسان الحال وأسألك الدعاء.
تقول يا صفوة عالي مجدها مثلها فلا يوجد بعدها، زينب ترى ظلت وحدها ويوم اللي ما ظل أحد عدها شال الشمر صوته وجلده. يا صفوة عالي مجدها مثلها فلا يوجد بعدها، زينب ترى ظلت وحدها ويوم اللي ما ظل أحد عدها شال الشمر صوته وجلده. تقول سلموا على جدي الهادي وخبروه عن روعة فادي، ما هي على ذبحة أولادي ولا ضيعتي بين الأعادي، أني حزني على مهجة الهادي مقطوع راسه والأيادي. وحبيب زينب وحبيب مولاتي زينب خطاب خاص إليه بروحه هو بروحه، تقول له يا حبيب عمي وخير للرجال من ويلي لي سبعين شيال، سلموا على خواض الأهوال وقولوا العزيزة تشكي الحال، ومن طاحوا رجالي بالرمال جاني الشمر مستبشر وقال بالعجل شتفوها بالحبال. يلا هذا المشهد الأخير البيت الأخير مأجور الله يعودك. زينب شافت موقف كسر قلبها، الحر ابن يزيد الرياحي عندما سقط على الأرض ما خلوه ويا الجنايز، شالوه لا تدوس الخيل ودفنوه، دفنوه ما خلوه مرمي الحر. زينب شافت الحر شايلينه والطالع الحسين الخيول تجول عليه، الحر وفيت العهد زين لكن تركت القلب نصين، طحت وهلك شالوك في الحين وبقى أخويا وقرة العين جالت عليه الخيل صوبه، وبقى أخويا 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 وقرة العين مرمي بلا غسل وتكفين، والله وجالت عليه الخيل صوبه.